بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في هذا الفيديو غنديرو تصحيح امتحان البكالوريا 2019 مادة الرياضيات. غنبدا بالسؤال الأول اللي هو حساب النهاية بجوار الصفر موجب. تمام. لنحسب هذه النهاية لدينا نبداو ليميت x tend vers 0 f de x 0 plus هي نفس الشيء ليميت lorsque x tend vers 0 x موجب نعوضو هي x plus 1 demi moins ln de x plus 1 demi ln de x tout au carré هي غنجيو هنايا عندنا x سيتي صفر واحدة الأجوبة الواقعية هي هنا عندنا موان لانفيني هاد الليميت موان لانفيني الليميت تاع ln دو x بجوار صفر موجب هو موان لانفيني زائد واحدة على جوج هنايا تاهي موان لانفيني أو كاري. ألوغ هي صفر واحدة على جوج موان لانفيني هي بلوس لانفيني زائد واحدة على جوج هادي موان لانفيني أو كاري هي بلوس لانفيني. علاش؟ حيت الليميت الدليل لأن الليميت ln دو x بجوار صفر موجب ولا تساوي موان لانفيني. هذا الدليل يعني نكملو هنا كلشي موجب صفر بلس واحد على جوج واحد على جوج بلس لانفيني بلس لانفيني زائد هي بلس لانفيني ألوغ كلشي بيساوي لنا بلس لانفيني. تري بيان. ألوغ شناهو هو التأويل الهندسي ديال هاد النهاية؟ هو غنقولو إذن منحنى الدالة اللي هو سي يقبل مقاربا عموديا هو المستقيم الذي معادلته x كتساوي صفر. طيب غندوزو السؤال الثاني. تحقق أن f de x égale à x plus 1 demi plus 1 demi ln de x facteur de moins 1 facteur de ln de x. alors باش نتحققو من هادشي أول حاجة هو واضح بأنهم عملو بال ln de x وداكشي حنا اللي غنديرو. alors غنبداو ليكون أول حاجة نضع ليكون x موجب قطعا يعني كاين في هذا المجال. alors اش نقولو f de x أنا نكتبوها على الشكل اللي عطاوها لنا في الأول اللي هو x plus 1 demi plus ماشي بلوس إنما moins ln de x plus 1 demi ln de x au carré. أنا نعملو ب ln de x ولكن قبل ما نعملو ب ln de x خاصنا نقلبو هاد الطرفين. يعني اش غنديرو؟ يعني غنديرو x plus 1 demi plus plus 1 demi ln de x au carré moins ln de x. غنعملو دابا بال ln de x. علاش؟ حيت عندنا هنا ln de x و ln de x. هادي ln de x au carré باش تكون كاع واضحة أكتر. ln de x au carré شنا هي هادي؟ هادي هي ln de x و ln de x. نكتبوها باش نمسحها. هي اش هي ln de x fois ln de x. alors عندنا ln de x غنعملو بها غتكون هي x plus 1 demi plus alors نعملو بال ln de x. alors ln de x facteur de 1 demi ln de x moins 20 باينة. إذن هذا هو التعميل اللي بغاو طبقناه ولا وخرناه بحال يعني عملنا بال ln de x.
ثانيا غنستنتجو النهاية بجوار بلس لانفيني. الوغ لدينا نحسبوها ليميت x tend vers plus l'infini lf de x. غنخدمو بالصيغة الأخرانية اللي خدمنا بها، كتساوي هي ليميت لوغ x tend vers plus l'infini x plus 1 demi plus ln de x facteur de 1 demi ln de x moins 20. alors نعوضو ل x plus l'infini هي plus l'infini، هذيك بتبقى 1 demi ln de x غتمشي لتوا plus l'infini. هنا عندنا 1 demi fois plus l'infini moins 20. هنا اش عندنا plus l'infini، هنا عندنا plus l'infini زائد plus l'infini زائد واحد على جوج هي plus l'infini، وتبقى لنا هاد الجودة هنا بلس لانفيني ضربناه في واحد على جوج بعد هنايا و بلس لانفيني نقصنا منه واحد هو بلس لانفيني. بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني، الوغ هي بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني. ندوزو السؤال الموالي لنبين أن لكل إكس ينتمي إلى المجال ضرب بلس لانفيني. بناتي أنا نبداو ليكون أول حاجة نضع متغير اللي هو إكس ليكون إكس في هذا المجال ولا إكس أكبر من الصفر مباشرة. عندنا ln دو إكس هذه أو كاري على إكس اش كتساوي، غنحولوهم كيما واضح كيما بينا لنا، نحولوهم لغاسين دو إكس. اش كنعرفو إكس اش كيساوي، هو غاسين دو إكس أو كاري، وهذه هي غاسين دو إكس هي القيمة المطلقة لإكس، وبما أن إكس في هذا الموجب يعني تساوي هذه واضح. alors نكتبوها هي ln de racine de x au carré tout au carré على racine de x باينة، حيت racine de x au carré هي القيمة المطلقة ل x، والقيمة المطلقة ل x ما أن x موجبة تساوي x، لأنه نقدرو نديرو هذا كتعليل. تنعرفو اش كنعرفو على ln، تنعرفو بأن ln de a à la puissance b هي b ln de a. alors نجي نكتبوها هي جوج ln de racine de x هادشي كلشي au carré على racine de x au carré. alors غنخرجو جوج بتخرج بتولي هي جوج au carré، بتبقى لنا ln de racine de x au carré على racine de x au carré. هاد au carré مع au carré غنردوهم واحد، يعني القوس غنكبروه يولي جوج au carré هي 4، كبرو القوس بتولي هي ln de racine de x على racine de x tout au carré. هادشي اللي بقى. نستنتجو دابا النهاية. alors عندنا هادي خصنا واحد الأقواس. alors عندنا limite lorsque x tend vers plus l'infini ln de x tout au carré على x. alors واش غنعرف غنكتبو هادي غنعاود نحولوها، بما أن نقدمو بالسؤال السابق النتيجة النهائية هادي اش كتساوي، يعني limite lorsque x tend vers plus l'infini 4 ln de racine de x على racine de x هادشي كله au carré. alors دابا غنحطوه متغير، نضع t كتساوي racine de x، وبما أن x تتقول plus l'infini t alors racine de x تا هي بتكون تتقول plus l'infini، يعني t تا هي بتكون تتقول plus l'infini. alors غنخدمو دابا بالمتغير. alors limite
إذن يعني باش يكون البرهان واضح، هنا بيولي تي بلاصة إكس تي طون فيغ بلوس لانفيني 4 ln تزدت يعني 4 خصني منوركش على شي حاجة ln دو تي على تي هنا تو أو كار. واش كنعرفو بلي نحاول نديرو تاني هادشي في الهامش ln ليميت lorsque t tend vers plus l'infini ln دو تي على تي هادي نهاياتية ديالها تساوي صفر. نقدرو نديروها نشرحو عليه علاش إذا تساوي لهاديك ياك و تتساوي هي 4 صفر أس 2 اللي هي صفر بطبيعة الحال. طري بيان ندوزو نبين أن السي يقبل يبين أن محل السي يقبل فراش جميعا. ألوغ هنايا غنبداو أول حاجة نحسبو النهاية بجوار عندنا أولا لدينا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال f de x كتساوي لنا plus l'infini ياك هادي عندنا. ألوغ غنحسبو دابا لنحسب ليميت lorsque x tend vers plus l'infini f de x على x غادي نحسبوها. ألوغ غنبداو limite lorsque x tend vers plus l'infini f de x على x اش كتساوي هي limite x tend vers plus l'infini وغنحطو داكشي اللي عندنا هنا x plus 1 demi moins ln de x غنخدمو بالصيغة اللي مبسطة ماشي اللي معملة ln de x تو او كاري. واش كتساوي لنا هي الليميت lorsque x tend vers plus l'infini. غنحاولو نفكو x ناقص ln de x على x زائد واحد على جوج ln de x أو كاري هادشي كله أو كاري على x. ألوغ هادشي فكناه ياك فكنا ثلاثة تاع الحدود. ألوغ عندنا هادي هي نهاية تاع حدودية x و x هي بتعطينا واحد ناقص ln دو x على x نهاياتية ديال بجوار بليس لانفيني بتعطينا صفر. وهادي واحد على جوج هادي حسبناها في السؤال السابق تاهي عطاتنا صفر. ألوغ هادشي كله بيعطينا كيساوي واحد. طري بيان ألوغ نكملو. دابا حسبنا لقينا بأن الليميت تاع x بجوار بليس لانفيني تاع اف لي x على x كتعطينا واحد. ألوغ غنحسبو دابا لنحسب الليميت lorsque x tend vers plus l'infini f de x moins x. نحسبو هاد النهاية limite lorsque x tend vers plus l'infini f de x moins x. غنعوضو بتكون هي limite lorsque x tend vers plus l'infini. هنا نحاول نخدمو ب f de x اللي معملة اللي هي x plus 1 demi plus
1 demi ln de x moins 1 tout facteur de ln de x ناقص x. الوغ هاد ناقص x بتمشي لنا مع هادي بتبقى لنا هي هاد النهاية غنحسبوها دابا. ليميت x plus l'infini 1 demi plus alors 1 demi ln de x moins 1 tout facteur de ln de x. Très bien. alors نجيو دابا نعوضو. هنا هادي واحد على جوج، هنا بليس انفيني بتعطيني بليس انفيني، الوغ بتكون هي هادي بتبقى واحد على جوج زائد هنا عندي هادي بجوار بليس انفيني هي بليس انفيني نضربها في واحد على جوج هي بليس انفيني نقصو منها واحد هي بليس انفيني وتا هادي بتبقى لنا بليس انفيني هي هي واحد على جوج زائد بليس انفيني في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني بليس لانفيني زائد واحد على جوج هي بليس لانفيني. إذا أنا اش غنقولو إذا المنحنى سي يقبل فرعا شلجميا يقبل فرعا شلجميا بجوار بليس لانفيني اتجاهه واضح اتجاهه بليس لانفيني اتجاهه المقارب المستقيم دلتا الذي معادلته y تساوي x. Très bien.